كيشيط والو، دجاج ب500 ريال بحال فيه بيضة مسلوقه. با. نعم، انا اللي خصني نبكي، مالك؟ شري لي سكارة فيها الروايد. علاش، مال شكارتك الاخرى؟ وصافي، ما بقات صالحه، وزيدون صافي بدات كتقل عليا، كتافي ولاو كيضروني. يعني تقل عليا، تبارك عليا من التبوحيط، قول شنو كاين. بصراحة انا تعرضت للخيانه. خيانه؟ خانوك صحابك؟ لا لا، خانني قلبي. ويلي، لا خانني قلبي، تقول اش كاين. صافي صافي، وماما راه رميساء خانتني مع واحد الدري عنده سكارة فيها الروايد. صافي، انت مبقاش فيك الحال، وزيدون غالبا غيكون عنده الاقلام ملونة. ولا بابا راه طلعت matérialiste. شنو سميتها؟ matérialiste. شنو كتعني؟ زعما كتبغي الحديد. ايوا الشكاره فيها غير التوب. واخا فيها التوب، الروايد فيهم الحديد. ما تفرحش ليا دابا راسي، يلاه تفكيت مع المصاريف. لا بابا لا، شري لي انا سكارة وندير فيها الروايد ديال ال trottinette وندير فيها موتور ديال الضو ونبقى نركب فيها بس نفقسهم. تفقسهم تفقسهم، اياماتنا حنا كاع ما كاين هادشي. سير سير بابا سير، انت فين كانوا عندكم شي بنات؟ ياك كنتو كتقراو الدراري بوحدهم والبنات بوحدهم، بحال كتقراو في الحمام. والله العظيم الا تحلك الفم يا البرهوش. لا بابا، نتوما كنتو ضايعين، باغيين تضيعونا حتى حنايا. بابا بابا، راه كيجلسنا واحد الاستاذ بنتو دري، والله ما تنقرا على خاطرنا. اي ولا من دابا خاطرك دارك. صافي.